أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العالمين. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله الله الله. ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. الله الله الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله يا رب العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله. ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد صلى الله عليه وسلم. ما كان محمد الله الله الله. ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله صلى الله عليه وسلم. وكان الله بكل شيء عليما.
وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله